ياك الشرع قال لهم انا معكم بالله وبالشرع. علاش اسرائيل كتضرب سوريا؟ باش تفهم من الاخر شنو واقع بالضبط، وعلاش اسرائيل قصفت سوريا وحتى قلنا بلي سوريا سالت منها الحرب، واخيرا غادي يشموا الهواء ديال السلام ويساليو من الحروب الطائفيه. رجعت الضربات على دمشق وسبابها واحد الطائفه سميتها طائفه الدروز في واحد البلاصه سميتها سويداء. صبر معايا حتى الاخر وغتفهم كلشي. انا امين العوني وهذا برنامج من الاخر على قناه عربي 21. دابا في الخريطه ديال سوريا الا ركزتي غتلقى في هذه البلاصه المنطقه ديال سويداء واللي كيعيشوا فيها واحد الطائفه سميتهم طائفه الدروز. وهاد الطائفه كيامنوا غير بالقران وبالتفسير ديالهم بوحدهم، ما كيبغيوش اللي يقول لهم مسلمين، وعندهم معتقدات بوحدهم، ومن بينها وحدين منهم كيامنوا بلي ما خصهمش يتزوجوا 4 ديال العيالات، واللي كيفهم في الدين غير واحد الفئه منهم، والفئه الاخرى سميتهم الجهال، والعقال هما اللي كيفكروا في الدين، والطبقه الوسطى هما الاجاويد المتدينين اللي كيسمعوا من الفوق وكيعلموا شي شويه الجهال. وهادو كلهم ما كيتزوجوش من غير الدروز، يعني خارج الطائفه ديالهم والله لا تزوجتي به. وهاد الناس ماشي قلال، تقريبا ما بين 700 الف حتى المليون ديال البشر كيامنوا بهذا الشيء وعندهم هذا المعتقد. المهم سيدي هاد الناس اللي عايشين في هاد البلاصه حتى هما بحال السوريين عاشوا الحرب الطائفي، ومنهم اللي باغي حكم ذاتي، منهم اللي باغي ينقسم على سوريا، منهم اللي باغي يبقى، ومنهم حتى اللي باغي ينضم لاسرائيل. اسرائيل يجيبهم ليها. كاين واحد الطرف من الدروز واحد شويه منهم عايش في اسرائيل، اراضي المحتله ومحسوب على اسرائيل. رجعوا دابا لسوريا والرئيس ديالها الشرع منين طلع للحكم ما بقاش باغي الحرب، وباغي اي طائفه تولي جزء من الهويه ديال سوريا كامله. يعني ملي كتشوف سوري ما تقول له هذا كردي، لا هذا درزي، لا هذا سني، لا هذا شيعي، لا ما نعرف، يعني كل شيء ينضم لهويه وحده. فبدا في كل منطقه كيحاول يوحد سوريا، اي منطقه فيها شي ميليشيات مسلحه، شي ناس خارجين القانون، المهم بشويه بشويه باش يوحد سوريا. هنا في هذه السويداء كانوا شي اشتباكات ما بين الدروز وما بين القوات ديال سوريا، شي دواور تما ناض بيناتهم شي صداع مع الدروز بسبب شي تاجر قال لك كان غادي عز التجاره ديالو، شدوه داك الدوار ضربوه، ناض الروينه، ناض القتيله، ماتوا بزاف ديال البشر. دخلت القوات ديال سوريا باش تقاد الامور بيناتهم، صدقوا الدروز كيتضاربوا مع الدوله. غير هو فاش دخلوا القوات بداو كيشدوا شي دروز وكيحيدوا لهم المستاج اللي هو في ديك المنطقه كيعني الهيبه، لدرجه ان الشيخ ديالهم المعروف حتى هو حيدوا المستاج ديالو وكيقولوا انه مات في دار بالغصه. وهذا الشيء اللي الحكومه الجديده ديال الشرع اللي شي مسؤول منه ما خرج وضح شنو هو الشيء وهضر عليه. الا غادي تمشي توحد المنطقه ودير الامن فيها ماشي بهذه الطريقه، خصوصا ان سوريا الله كتبنى ومازالين فيها هذوك المسلحين، مازال عندهم داك الشيء مرون، شي حلف شي، وكيتسنى غير تقولوا الدوله سير قد دوك الامور تما. وهذا الشيء على ما كيبان الناس اللي دخلوا تما باش يوحدوا البلاصه داروا اخطاء مع الدروز ما خصهمش يديروها، باش نبقاو محايدين ما بين النظام ديال سوريا وما بين الدروز اللي واقع عندهم مشكل. الدروز شدوا وحدين من القوات ديال الدوله وخطفوه تما وهي ترون. اسرائيل كتشوف هذا الشيء، ناضت قالت انا عندي الدروز جزء منهم وخاصني نحميهم، وهذا النباز اللي نايض في السويداء اصلا قريب ليا، قريب للجولان، الجولان اللي في الاصل ديال سوريا وجزء منها محتلاه اسرائيل، طرف من سوريا صافي ولاو كيعتبروها ارضهم. وهنا اسرائيل لقات السبه باش توجه ضربه للنظام الجديد ديال سوريا. دابا واخا اسرائيل عارفه بلي سوريا ما عندها جهد باش ترد ويلا خارجه من الموت ويلا صرفات عليها عقوبات، واصلا قريبه شي مفاوضات ما بين اسرائيل وسوريا، ولكن هي كانت كتقلب على السبه باش تزيد ضرب العقر ديال الدوله الجديده، وباينه انها سقط الخبار لشي حاجه اللي غتبان مع الايام، وكتشك ان النظام الجديد ماشي باغي السلام معها ولكن غير كيتسنى بيد مبنى سوريا الجديده. وبغاو في مفاوضات جديده ما بين اسرائيل وسوريا تكون اسرائيل عندها قوه ضاغطه وتكون ضمنات ان منطق الفوضى الخلاقه جانبها هي، وباللي عندها ورقه ضاغطه ديال الدروز في يديها اللي تقدر في اي لحظه تقول لهم صافي خذوا الاستقلال ديالكم وتدعمهم بالجيش والسلاح كما دارت دابا وضربت دمشق حيت كتدافع على الاقليات ديال الدروز، وهي ما غرضها بدروز ولا بتولوز، غرضها بانها تضمن الشرع. عمرو يفكر يرجع الجولان اللي محتلاه اسرائيل، بل اكثر من ذلك تدخل لك حتى لجنوب سوريا وتعطي السلاح للدروز باش بين قوسين يدافعوا على راسهم كاقليه، وتخلق الفتنه ما بين الدروز والسنيين والشيعه والعصريين والفنديين والكرديين والدنديين واي طائفه. هاد السميات الاخرى راه قلت اي طائفه، المهم تزعزع الاستقرار لاقرب نقطه بينها وبين سوريا، زائد تضغط على النظام الجديد باش في المفاوضات ما يحش بكتافه. ومن الاخر على ما كيبان من بين الخطط اللي تقدر دير اسرائيل تدعم الدروز على الانفصال وتخليهم يردوا هاد السويداء دوله بوحدها وحكم بوحدهم، ويقدروا كاع ينفصل على الخريطه ديال سوريا باش بلاصه ما سوريا تفكر
من بعد ما تقوى ترجع الجولان اللي واخده عليها اسرائيل، تفكر غير الحريرتها مع الدروز. المهم من الاخر كيبان بلي نتنياهو كيسالي من حاب وكيدخل في واحده اخرى باش يدير الفوضى الخلاقه ويكون عنده تحكم في المفاوضات الجايه اللي غادي يدير مع سوريا واللي غادي يدير مع حماس واللي غادي يدير مع ايران. وامريكان كتكوي هنا وكتبخ هنا، حيدت العقوبات الاقتصاديه على سوريا باش تبدا تنفس، وفي نفس الوقت البنت المدلله ديالها كدير ما بغات بالذريعه ودايرها سبه ندافعوا على الاقليات والدروز راهم مساكن كيعانيوا في سوريا. والهدف ماشي هو الدروز، الهدف هو قداش ما قدرت نعرف لك على راسك قبل ما نبداو الحوار غنعرف لك على راسك. وهذا الشيء بالضبط اللي كدير اسرائيل مع سوريا اللي لا حول ولا قوه لها من غير انها دير السلام باش تبني راسها. الله يكون في عوانهم، وان شاء الله تهدى هذه الحرب اللي سنين وهما فيها. كنتمناو السوريين يعيشوا بسلام ويفك خوتنا في غزه اللي الى حد الان زالين كيموتوا بالجوع، وحتى ولا بغاو المساعدات كيموتوا في طريقهم للمساعدات. الله يدير الخير.